واش الاخوان كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ معكم عمر بصيله الذي يوجد بين كل نقطة وفاصله، و comme l'habitude نتمنى الرسالة تكون واصله باش نشوفوا من عند المتتبعين الحصيله. وما يهنا ليا قلبي تجيبوا لي عروسه نقية من مدينة اصيله. وكالعادة احنا من امام الزرع والشعير ومن امام غبار البعير. تنتمناو المتلقي وال destinataire يدير لنا like و abonner، ما يديرش لنا like و s'abonner. وكالعادة فعلوا الجرس، وحنا مغاربة من الدميعي حتى لهشام فارس. بغيتي الصراحة مبقاتش الخدمة، كاينه غير الراحة. سبحان الله العظيم، الطبيعة تتحمر وتتخضر، واللي غلطات معانا تنسسوها دغيا تتصدر، وربي تيقاد الحياة وتيقدر. تحية لولاد خالتي ربيعة، احنا من فسطاط الطبيعة غادي نقولوا لكم شعر وكلمات رائعة. غادي نمشيو حدا هذيك الشجرة باش يتيحوا عندنا الافكار بحال الحجرة. وما تنساوش بيت commentaire، بيت نشوف les commentaires ونشوف رايكم في كل تعليق، باش ما عجبكمش هاد الفلوكات نبدل الطريق. تعاونوا مع عمر بصيله بين كل نقطة وفاصله. احنا زينا تاني حدا هاد الشجرة باش يصحوا عندنا الافكار بحال الحجرة. داروين اكتشف الجاذبية، وانا هذيك abonné اللي عندكم هي اللي بيا. هاد الشجرة نقية تاع مرقيه، ما تتحيد لنا من شعرنا القشرة. ما تخليوش لنا هاد القناة محشره، وصلونا من هذيك 70 abonnés ل 110 وتابعونا، وحنا غادي نكونوا عند حسن الظن ديالكم. ثق ايها النائم، اعبد الله الدائم، فالزوج اصبح في بحر الزواج في المشاكل هائم، الجو غائم. برهة ولهفة يجد نفسه أمام قاضي المحاكم، كف فسادا وكف عن ضرب الترائم، الزوجة أصبحت تلاكم. فق أيها النائم، فقط عينها في المتعة والنفقة وكبد الرهاري تلاكم وتلاكم. ونحن جئنا للطبيعة لنصيد الغراب والحمائم، ولندعو مشاهدينا لتفعيل الجرس واشتراك ويدعمونا بجائم. ما تنساوش تدعمونا الخوت، ديروا like وراه باقي ما يتقال، والله يجيب شي بنت الحلال. انا عارف كلامي ماشي هاوي، وما تيمشي في العمارة ما تيمشيش في الخاوي، وانتم ما سمعتوش الشعر البهجاوي. دابا غادي نجي لكم شعر بيضاوي، ومن هذا المنبر هذا تحية لولاد الدار البيضاء، وحنا خوت بلا ما تقنيونا المصيده، غندوي معاكم بكلامكم ونبلغ سلامكم. سمعوا الشعر حتى نتوما ديالكم. خلاها بلال يا دنيا bizarre، وخلاها السبعة شوم، bye bye سوزان. هاد الوقت مشاو بنات الاصل اللي فيهم التباته وفيهم الرزانه، الا ما لقيتيهاش من ثلاثة الفئات، يا اما ناموسه ولا مصاصه الدماء، ولا ما طلعت طلع لك برزانه. غتجي لك كلشي، غتصفيها لك وغتجي لك الحضانة. عارف راسك ما كنتيش مع بنت الناس، كنتي ها مع clochard وكنتي مع كبرانه. الحمد لله هاد العام الطبيعة رخيفة، ما تتخليكش تحس بالحياة السخيفة. ومن هاد المنبر ما بقى جواج لا ياقوت لا عنبر، بقى بصيله في البرد كيتغنبر وكيدير حسانه تاع اي شنبر. نعاود لكم على واحد الطريفة وقعت لي في 2006 في كازا. كنت غادي كنقلب على بنت الحلال، بلاني الله يبقى راجع الليل. اي واحد وقفت عليه كنقول ليه الصداق بشحال، قنفوني رجال صراحة بيضاء ورجال، الله الا قتاله بالرب، ولكن الا عملتهم بالرجوله شكون انت يعطوك دور البطولة. تحية لولاد كازا، تحية لولاد درب السلطان، وتحية لولاد لي ساسفه، اللي اي دريه شتات ما تخليك تالف. والله بربي مشيت ما بلاني الله بالطوبيس، طلعت تما تلاقيت مع خوتنا كاملهم حباب سي ولد الشينويه بزاف الدراري تعاود لي على الليبي، فهمتي. خونا الوان عطيتو التيسع، خونا الوان ما سخاش لي عليه الكوان. مشيت تما رجال بجاوه، رجال عارفين الدراري بلاكتنا على دارنا. صافي كنعاود انايا l'affaire ديالي كيفاش توقع ليا، ربي كبير فرجع ليا الله. انا قبل ما نبدل هاد الحسانه فايت مدوز 20 سنة حره عشير دوزتها، وربي فاجع ليا وتبدلات حياتي 180 درجه. كنت بهجاوي، دابا راه غندير transfert لكازا، انا غنرجع في كازا وغنحررها في كازا، فهمتي، وغندير بلاصتي في كازا، بلا سمطه بلا طوبيطه بلا اي وحده، اي بطانه نردها سقيطه. فهمتي؟ كاين بلا ليكستا، بلا باستا، بلا جراستا. انا مسرمل، مسرمل خلوق. وتحية لحمزة بورزق ولد الكاريان، تما كان معايا في الكاريان، فهمتي؟ وفي الكاريان تنبقى باطل، ما كنوليش عريان حتى اللي تسلا، حتى اللي تسلا. ما بصيله قايله تسول عليا في حبس بن قرير، راه يقول لك بصيله هو المدير. قطع، الله يجزي الخير. ال vlog سالا وحنا دراوش ما فينا بساله. دعمونا ب j'aime و like وخليونا نستمروا معكم في السلاله. طلعوا ليا في الحاله ابو زردر.